السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ كنتمنى لكم تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله باذن الله. اليوم عاوتاني عند ولاد حريز وعند با مصطفى. هو با مصطفى، ها هو مول البل با مصطفى. مرحبا بكم عنده، ها هو، تحياتي من عنده، ها تحياتي لكم جميعا، ها هو كيتحييكم جميعا. مالك زيزوله با مصطفى دوي. مرحبا. الله يحفظك. ها هو راه اللبن عنده صيكو كل شيء، البيض بلدي. راه الصديق ديالي هذا من ولاد حريز، الله يعمر ليه الدار. هو واحد الصديق حتى هو با بشعيب، راه مشى يحرث. ها هما الناس كيحرثوا، غنوريهم ليه. خويا زكريا كي داير؟ هانيه بخير؟ كتحرثوا كتقلبوا الارض. راه التراكتور كيمشي حتى للراس وكيرجع. انا غادي نوريكم لانه راه بعاد. راه هو، ها هو. كي داير زكريا؟ وزكريا كي داير؟ بخير؟ الوليدات باش بخير؟ ها يرجع بعدا التراكتور. المهم كما قلت لكم الاخوان، الناس راه كتقلب في الارض ديالها تبارك الله، الله يكمل عليهم بالخير ان شاء الله. التراكتور دار واحد الدورة هنا وشاد عاوتاني طواله وغيضرب واحد المسافة لانه غادي يديروا الزرع. وها هو جايب الدورة عاوتاني وغادي يرجع ان شاء الله وغادي تشوفوه. وراه زارعين ليها، راه هو غيحيدوا هذاك الشيء ضروري، لان هاد الارض هادي كلها شوف ديك الخضوريه اللي كتشوفوا حتى هي غيحيدوها هاد الايامات، غيقلعوها باش هاد الارض هادي كلها غيزرعوا الزرع. واقيلا الزرع باش زكريا الزرع ياك اخويا؟ غيديروا الزرع ان شاء الله، الله يخمروا لهم ان شاء الله ويكون بخير وعلى خير، يكون تمر ان شاء الله، ما يكونش زمر باذن الله ان شاء الله. وراه هو تراكتور جاي اخوتي، والطائر تا هو مسكين كياكل مع هو كيقلب الارض. راكم عارفين كيطلع هذاك البخوش وداك الشيء بلا ما حاشاكم كاين اللي كيعدف. المهم تا الطائر تا هو عايش كياكل مع هاد الناس بخير وعلى خير. ومورا الزرع راه كيديروا البطاطا وكيعرضوا عليا الصراحة، راه ديما هاد الناس انا عندهم الله يعمر لهم الدار صراحة. زكريا تبان، زكريا هو مول هاد الارض هذا تبارك الله عليه، الله يعمر ليه الدار الصراحة. هو سلم على الناس اخا زكريا، سلم على الناس. ها هو راه مول هاد الارض هذا الله يعمر ليه الدار الصراحة. دابا راه كيديروا الزرع ومن بعد ديروا شي البطاطا ياك زكريا؟ البطاطا تبارك الله عليكم اخا زكريا، هذا فلاح ولد المنطقة ولد هاد البلاد هذا، الله يعمر ليه الدار الصراحة. لا هو لا با مصطفى لا الزوجة ديالو، تحياتي لهم امامهم، تحياتي لهم، ماشي حيت حداهم واخا ما نكونش حداهم تبارك الله عليهم. ها التراكتور كما قلت لكم ها هو راه جاي، ها هو وصل عندنا عاوتاني، غيوصل حتى لهنا وغيضرب المسافة. لان زكريا علاش واقف؟ لانه حاضي الارض خصها تقلب باش يلوحوا الزرع ويحرثوا. ها هو التراكتور جاي كيدير في الارض تبارك الله، ومورا الطائر تا هو راه كياكل، الطائر راه هو ابيض كتشوفوا فيه. ها التراكتور هو جا عندنا، ها هو واخا فيه الصداع غادي يديك سيري. ها نتوما كتشوفوا كيفاش الناس باش كدير لنا ما ناكلو، راه كيضربوا تماره. ها هو مسكين، ها نتوما شوفوا العملية كيفاش كيديروا لها هادشي العملية. عاود رجع عاوتاني باش ينور داك التراب ما يبقاش ناعس ميت في الارض، ضروري كيقلبوا باش كيرش الزرع، كيرشوا الزرع باش ينوض مع الخير ان شاء الله اللي جاي باذن الله. وهنا خوتي لانني عجبني المنظر داكشي علاش قلت ندير معكم هاد الفيديو عاوتاني. الناس راه خدامه على راسها الحمد لله وبخير وعلى خير. هنا غنقول لكم تحياتي لكم جميعا، واللي ما كنعرف سميتو وكيكتب التعليق تحياتي لكم، تاتوما راكم عزاز وغالين. واللي كتب شي حاجة في التعليق جاوبناه على قد الجواب راه كنجاوبوه، ولا ما قدرناش على الجواب او شي اسئلة شوية صعيبة تكون شوية صعيبة علينا راه حنا ما كنجاوبوش. انا بالنسبة لي انا حيت القناة فيها انا بوحدي وانا راني ما قاريش اخوتي، هذه الاولى نقولها لكم، ولكن واخا ما قاريش راني واعي وعندي دماغي وقلبي وكنفهم وكنعرف اي حاجة. وولد البلاد، داكشي علاش ما كدوز عليه حتى شي حاجة. انتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.